سارة سارة. ما انا قلت له استنى استنى شوي، برجع بحكي معك. لا سارة. نعم، مين هي سارة؟ منيرة. لا منيرة. نعم كمان منيرة؟ مين هدول؟ قوموا لك. شوفي شوفي، مين هي سارة ومنيرة؟ لا بابا انت فهمان غلط، يعني انا حمار؟ يا ربي، لا بابا مو هيك مو هيك، لا قول انا حمار. حاشاك بابا، عم اقول لك قول انا حمار. خلص حمار. عم تقول عن ابوك حمار؟ والله لا. اللي لنشوف مين هي سارة ومنيرة؟ لا بابا انا كنت عم احلم، كنت عم بقول بابا بابا. ريحتني، فكرت غير شيء. قوم يا ابني اعمل لي فنجان قهوة، الله يرضى عليك يا رب. حاضر بابا. واخيرا خلصنا منه، خلينا ندق للحب. نعم إيه بابا ممنوع يشرب قهوة، احسن شيء نشوفه. اهلين يا عمري، اهلين يا قلبي. نعم بابا مع مين عم يحكي؟ لك انا بحبك، لك بحبك بحبك. مسكتك، مع مين عم تحكي؟ ابني عم بحكي مع حدا فهمان الموضوع غلط غلط، يعني انا حمار؟ لا حبيبي انت انسان. لا قول انا حمار. خلص حمار، عم تقول على ابنك حمار؟ لا ابني والله لا. معك مصاري؟ ايه معي بس 100. بس 100؟ ما خلص معي بس 200، اعطيني اياها بس لا تقول لحدا، لا تاكل هم عندي. ماما بابا عم يحكي مع وحده. نعم فضحت الكل.